السلام عليكم ورحمة الله. تحياتي خوتي وخواتاتي، يومكم مبارك سعيد وتقبل الله منا ومنكم الصيام وبالصحة والعافية. اليوم بغيت نتوجه لجميع الناس اللي استغلوا هذا رمضان في البدايات ديالو وحاولوا انهم يغيروا البعد ديالو مع الله تعالى وانقطاع الصلة بينه وبين الله سبحانه وتعالى الى اعتكاف بالمساجد، حتى انه ولينا كنشوفوا ان المساجد تعمروا والناس ما كيلقاوش فين يصليو. هذا سؤال اللي غنتوجه به لدوك الناس اللي ما كانوش كيصليو وولاو كيصليو. انا بغيت نوصيك، لاحظتي ان حياتك غادا تغير ولاحظتي ان القلب ديالك تغير بزاف مني بديتي كتصلي. اذا شنو اللي خلاك انك تصلي في رمضان وما تصليش في غير رمضان؟ علاش ما تستغلش هذه الفرصه وتخلي هذه البدايه ديالك وانك تستمر على بعد رمضان؟ هنا غتجي عندي وغتقول لي بان الشياطين تكون مصفده في رمضان، وهذا الشيء علاش ما كيهاجمونيش، وبما انهم ما كيهاجمونيش ديك الساعه اش كنقدر نصوم ونصلي وانا في راحتي؟ لا، غنا غنقول لك واحد الحاجه اللي ما فاهميناش بزاف ديال الناس. غنقول لك بان لما كتصوم في رمضان فماشي الشياطين اللي كيكونوا صغيورين مساكن يلا معلمين، راه هذوك ما كيتصفدوش، اللي كيتصفدوا هما المرضى. وحتى ان القرين اللي تيكون معاك راه كيوسوس ليك. وزياده على هذا ما تنساش ان عندك واحد النفس اماره بالسوء، حتى هي انها كتامرك بالسوء. لكن الفرق فين كاين؟ واسمعني باش تفهم مزيان. الفرق كاين في الايمان، ان الايمان يقوى بالطاعه، ايمان كيتزاد بالطاعه وكينقص بالمعصيه. اذا انت ملي كتكون صايم، هذاك الصيام اش كيدير لك واحد السلسله وكيربطك وتيخليك تعبان وما محتاج انك تفكر في شي حوايج خايبين. ولهذا كتلاحظ بان القلب ديالك كينشرح والصدر ديالك كيرتاح وكتحس بواحد الطمأنينة وواحد السعادة عجيبة. لأن شهر رمضان تكثر إيمانيات، الناس كيقراو القرآن، الجوامع ممتلئة، كل شيء كيحاول يذكر الله، كتلقى إنسان كيسبح ومدة طويلة ما كانش كيسبح، كتلقى أن الدار مطلق فيها القرآن. إذا هنا غنلاحظوا أن اللي خلى أن هذاك الإنسان اللي هو كان بعيد عن الله سبحانه وتعالى أنه إنسان ولا ملتزم بالصلاة ولا ملتزم بالصيام، حتى أنه كينوض لصلاة الفجر وأنه كيمشي يصلي في المسجد هو كيحس براسو شي حاجة اللي هي عادية بالحياة ديالو، وأنه كيدير شي حاجة هو مرتاح ليها. أنا غنقول لك بأن يا فلان ما تقولش أنا ما قادرش نصلي، لا، قول أنا ما قويتش راسي باش نصلي. لانك الا بغيتي تصلي فانت كتشوف راسك الان وليتي كتصلي وبالك كتصلي في المسجد، بالو انك كتمشي وتصلي التراويح اللي هي عدد من الركعات وكتبقى واقف وكتسمع الكلام الله عز وجل. اذا راه انت هو انت، راه ما تغيرتيش. واش زينا واحد وحطينا واحد؟ لا، لكن اللي غيرنا هو الجو اللي داير بك. اذا ملي تغير الجو اللي داير بك انت ارتحيتي وليتي مستعد انك تصوم وانك تذكر الله وانك دير اي حاجه وبالك هاني. وما غنخليوهاش هنايا، بل غادي نقول لك حاول تصفي المحيط ديالك وتصفي الروح ديالك في رمضان وبعد رمضان، وكن على يقين انك غتحافظ على الصلاه وغتحافظ على الصيام الا بغيتي. تحياتي ليك وشكرا لك على الاستماع ديالك، والسلام عليكم ورحمه الله.